أهلا وسهلا فيكم أصدقائي، برحب فيكم من وين ما كنتوا عم بتتابعوني. إذا أول مرة بتشوفوا قناتي بتمنى منكم الدعم والاشتراك وتفعيل الجرس ليوصلكم كل شي جديد. فيديو اليوم عن زهرة مفيدة كتير وهي زهرة الأكاديميا. بنستعملها لنحضر مشروب أو شاي أو زهورات، بتساعد لعلاج السعال وآلام الصدر وبتقوي جهاز المناعة. وبما أنه بهذا الفصل بتزهر شجرة الأكاديميا بيكون في كمية كبيرة من الزهور عليها، فينا نجمع شوي منهم، نغسلهم منيح ونجففهم ونحفظهم بوعاء زجاجي لوقت الحاجة. وتركت لكم بصندوق الوصف مجموعة كبيرة من المعلومات حول هاي الزهرة وقديش هي مفيدة للجسم. تحضير شاي زهرة الأكاديميا سهل كتير، مثله مثل أي نوع تاني من الزهورات. نحنا بحاجة لكم وردة من الأكاديميا، بنضيف عليهم مي مغلية ومنخلي الفنجان حوالي 5 دقايق مغطى لحتى نحصل على الطعم المركز من الزهور. فينا نشرب هالشاي مرتين بالنهار، مرة الصبح ومرة المساء، وبنحصل على نتيجة كتير منيحة خلال يومين أو 3. بتتحسن حالتنا الصحية وبتخفف أعراض المرض عنا وأعراض السعلة. إذا حبيتوا الفيديو بتمنى تدعموني وتدعموا القناة لتوصل لأكبر عدد من المشتركين، وما تنسوا اللايك والشير والكومنت. شكرا لكم وشكرا لمتابعتكم، وانطروني بفيديو جديد إذا الله راد.